السلام عليكم. عندنا هاي غلاية مالت شاي ما تشتغل. هنا نجي نشغلها. هنا بيها مصباح إشارة نشرة اللي داير ما دايرها. لاحظ تشتغل شوية تطفي، تشتغل وتطفي. لاحظ هسه طفت. لاحظ شلون ترمش بعد هسه بعد ما تشتغل. هسه راح نفتحها. طبعا هي هاي مال بالة أوروبية ألمانية، هاي صناعتها ألماني. هسه نجي نفتحها. عندنا دني 3 براغي ودني 3 براغي. نفتحها ونشوف شنو المشكلة اللي بداخلها. اخواني هسه بعد ما فتحناها، اذا تلاحظون هاي توصيلاتها الداخلية. هذا اللي يفصل السويتش، هذا بالحرارة راح يتمدد، يتقلص يتمدد، يفصل ويوصل السويتش عن طريق هاي العتلة. فايش لقينا المشكلة اللي بيها؟ المشكلة اللي بيها كانت هذا تلاحظون ضمن البلاتينات ضمن الملامسات، هذا الجواه ضمن الملامسات، هذا رايح على هاي، وهذا اللي جاي منه هذا رايح للهيتر. هذا اللي ياخذ الإشارة منه من هذا القاعدة يدخل على هاي تجي إلى هنا ضمن الملامسات، يعبرلنا على هذا الخط يودينا على الهيتر اللي نبي يوديه. هاي الصاير بها هاي القطعة من كثر الحرارة، فصايرة المرونة مالتها صايرة ضعيفة، فأقل تيار يمر بيها وحرارة راح تتمدد أو تعزل تفصل، راح تفصل الدائرة الكهربائية بعد ما تعبر كهرباء للهيتر فتفصل. فهسه احنا يعني عايرناها رتبناها، وهسه راح نخلي بيها ماي ونشغلها لكم. هنا هسه خلينا بيها ماي، نجي نشغلها. اشتغل. عندنا هذا مصباح الإشارة، هذا الليد. هسه ننتظر الماي يفور. عضل بسيط. إن شاء الله استفدتم من هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.